حبيتي ديري طاجين الحلو في رمضان ويجيك هايل وبنين وبمقادير مضبوطة ويجيك بزاف هايل وما يجيش شرورو وما يجيكمش عاقد بزاف، ديري حفظ الفيديو وروحي نبداو نخدموه مع بعض. انا اليوم راني حندير لكم la recette تاع الكيل اللي دائما نديرها. انا راني حندير بالكاس هذا، هو جاي شوية كبير، ما كبير ما صغير، نتوما الكيله ديروا اللي حبيتو نتوما. انا خيرت هدايا، درت فيه شوية زبيب وشوية مشمش، وجبت هاد العينة تاع les brodeurs بزاف هايلة بنينه وتتنفخ لكم الحبة وتجي طرية. نكمل الكيله تاعي بالعينة، هاي لك شوفوا كيف طرية وهايله العينة ديالهم. من بعد واش ندير، جبت لهنايا زوج طباصه ولا deux récipients، واحد نحط فيه العينة والباقي نحط فيه المشمش والزبيب هذاك. نفرغ عليهم الماء يكون سخون ونخليهم يطراو le temps اللي نروح نخدم ال sirop ديالي. انا le sirop راني حنديرو في هذا الطاجين بهذاك الكاس اللي كيلت به الفواكه الجافه، درت واحد تاع السكر وزوج تاع الماء، عود تاع القرفه، شوية مزهر، ومغرفه كبيرة تاع المارغرين. نحطهم فوق النار غير يبداو يغليو، نحسب عليهم 15 دقيقة ونضيف عليهم المشمش والزبيب هما الاولين، نخليهم يغليو واحد 20 دقيقة باش نضيف عليهم هذيك العينة مع شوية تفاح كنت قشرته وخليته هكاك بلا ديك العنقود تاعو هذاك. نخليهم يغليو حوالي 10 دقائق ولا ونطفي عليهم. كنت درت لهم تانيك مغرفه تاع المزهر كي طفيت عليهم، هذاك المقطع ما صورتوش، وشوفوا لي النتيجة كيف جا هايل. قلت لكم بهذه الطريقة راح يجيكم السواسوه، ما يجيكمش عاقد وما يجيكمش شرورو. ما تنساوش ديروا حفظ الفيديو وتجربوه على خاطر recette ناجحة 100%.